عن جد هذا الزلمة حكى معك هذا الحكي؟ ايه والله يا ماتي. قال دولة، لك نحن كنا الدولة، نحن. مين هدول؟ أنا رح بقتلهم لهدول، وأنت فيك تسرحني وبيمشي الحال. ميماتي.